السلام عليكم. وكي دايرين؟ كي دايرين مع قصصكم؟ اي قبل ما نبداو القصة ديما تنديرو جوج كلمات اللي ما مجروح مبرقق، وحنا كلنا قصص، يعني حنا كلنا في الهوا سوا. زعما اللي ما عنده شوية عنده بزاف، يعني زعما تجلس مع اي واحد يلاه تهضر حتى وياه يبقى يقول لك كله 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 كله، ها هي قصته فاتت. المهم وقصص ناس كيستافدوا منهم، ناس خدموا كاع الطانطو. قبل ما نبداو بعدا هاد القصة نشكروا مالي الكومونتيرات ومالي اللايكات ومالي القصص، هما نشكروهم. وعاد نبداو هاد القصة. هاد القصة الله العظيم للفايده وللعبره والناس يستافدوا منها. يا ربي لطف بينا، الله العظيم يا ربي لطف بينا. زعما مساكن كاينين شي ناس كيكونوا سايقين ابلا روايد، هو راه غادي للمشكل وما عارفش راسو راه غادي يطيح في الهاوية وتيبقى غادي. بحال هاد الدريه مسكينه قالت لك عارفه راسي غلطت، ولكن انا بقيت غادا وكنزيد في الغلط ديالي. عاودي ليا قلت ليها اولا قالت لك انا عايشه مع والديا، ابا وامي وخويا عايشين الحمد لله، ما نقولش لكم زعما مقهورين ولا يضربوني ولا لا، هما كانوا واحد شوية مزيرين معايا اللعب، هادي حرام وهادي عيب وما تزقريش وما تخرجيش والمغرب هذا ومع من مشيتي وشكون اللي صونا وعند من تعطلتي وكذا. وكان بويا ينصرني وامي تنصرني وخويا ينصرني، بحال انا عندهم شي حاجة مزقره في ديك الدار، يعني قاجاهم عندك ديري، قالوا لي ما مشيتي اش درتي، وانا نحس براسي انا مزيراهم ومزيريني انا، يعني هما ما مخليهمش عايشين مرتاحين وانا ما عايشاش مرتاحة. انا ابويا جاي هو جاي من تمارق، ما تسوقش لي قال انا صافي ندير عقلي، هو مركز عليا مع من خرجتي وين جيتي ومعايا جيتي ولاش مشيتي المدرسة. صحابكم كنت كنمشي نقرا، كنت كنمشي غير باش نتنفس او نتلاقى مع صحاباتي ونبقاو جالسين فوق الطروطوارات في العتابي ديال البيوت ديال الديور، ويجيو دراري كنا نتصاحبوا مع الدراري اللي قدنا، هنا نتباوسوا هنا نتعانقوا هنا نهضروا ونمشيو لجهة البحر نبقاو نتلاوطوا. يمكننا مرة ندخلوا نقراو، مرة حنا عندور. وما نكذبش عليكم كنتنفس ملي كنخرج. انا ديما عندي من قال 12 ومن 2 ل 6، انا ما عنديش زعما شي نص نهار ما قارياش ولا لا لا، انا ديما معمره الوقت. علاش باغا نخرج طاجه طاجه طاجه، يا ندخل للدار امي هي تتقول لي غسلي معايا الماعن وتعايرني، خويا يدخل ويعايرني، يا سلقوطه وهي دايرة. الا شريت شي حاجة عجباني في الحوايج مركزين ليا فيها ابويا وامي وخويا، يعني خاصني نلبس بالذوق ديالهم، نعيش بالذوق ديالهم. ما نكذبش عليكم انا ما عرفتش واش هادشي صح ولا ما صحش، يعني واش هما اللي هما صح وانا لا، ولا الله اعلم. المهم انا كانت ضايقه بيا، ما عجبنيش داكشي اللي انا كانوا كيديروه ليا، ما عجبنيش. يا بشوية بشوية خويتكم بدات كتكبر، ملي كيكبر ليا داكشي داك الضيق اللي مضايقيني تقجه، زيروني بزاف تزيرت. ايوا واحد البنت صحيبتي تا هي مزيرينها دار، تا هي مقجوجه. ايوا كنا كنجلسوا دوك العتابي والطروطوارات، قالوا فما بغاش يسقم طروطوار. ايوا كنا كنجلسوا نبقاو نتحت، هي تتقول لي شي خاطره نهرب ليهم، هي تقول ليها ويلي فين بغيت تهربي؟ عاتي هربتي نهار ولا يومين داير عقوبتك لداركم. قالت لك انا زعما شوية كنبداو ندوروا انا وياها الهضرة. قالت لك كنعرف واحد خينا في المدينة الفلانية، راه كانت ترانسرس لنا وياه، كان هو هنا، كان في داك الصيف جا عند دار خالته. ايوا قال لك رانا لاباس عليا وعندنا الدار وعندنا كذا وعندنا كذا، راه ديما يقول لي اجي عندي. هو راه كبر منها ما عرفت بعام ولا عامين. هي الدريه قالت لها واه بصح، قالت لها شوفي انا غنبقى معاه، تيقول لك اجي يلاه نمشيو انا وياك عندها، ولا كان عندو الدار نمشيو لديك المدينة ونخدموا وشادنا في الدار ونولو عندنا الفلوس ولا. قالت لك كان خيالي واسع، ما عرفتش انا فين كنت غادي سايقه ما عرفتش. يا المهم قالت لك اليوم غدا نتلاقاو مع الدريه، مرة ندخلوا عند مول الاجتماعيات، مرة ندخلوا عند موالين التاريخ، مرة ما ندخلوش كاع نقراو، مرة نضاربوا، مرة كل مرة ديما دارعين، ديما غنهضروا مع هاد الدراري، ديما هادي. غنوصل للدار بحال غادا العكاشه، ما نكذبش عليكم غادا الحبس، ها كنوصل مقجوجه. هما غاديين يزيروا فيا وانا غادا كنزير في ديك الدريه، امتى نهرب باغا نهرب. الدريه هي كتزير في داك الدريري، كان عاد راسل وياها هكا في الواتساب، هو يهضر معاها هو يقول لها. حتى واحد النهار بدا يسخن شوية الحال، ها سخنا كاملين. عاود كتقول لك صاحبتي راه الدري قال لي ركبي الكار وجي نتسناك. قلت لها oui وعندنا زعما فين نباتوا، وهي راه الدري لاباس عليهم، عندهم الديور وعندهم هادي وعندهم معاه هكا وكذا وهادي. قالت لك زينات لي كاع وديك المدينة زوينة ونمشيو نخدموا هنا ونخدموا هنا وصافي ونديروا، علاش نبقاو جالسين عند هادو دايزاكرو فينا والدينا ولاو يبانوا عديانا. وليت كنشوف انا با باغا نتيري فيه، خويا كونسيبت ليه مشناقه، امي خلاص هي محقوره وحاقراني، غير داكشي اللي كيديروا ليها با وخويا تديروا لي انا. ايوا المهم بقيت انا نقول للدريه صافي، قالت لي كان نهار فلان فلاني، قلت لها نهار فلان فلاني. جمعت هذوك الحويجات اللي عزازين عليا، وما نكذبش عليكم ما عنديش لا شراوات ما كنحملوش. شديت واحد الصويك وبديت نجمع داكشي اللي عزيز عليا. ايوا واحد لقيته واحد خرجتو لها هي ما دات ما جابت الوالده، قلت لها هو خبيه عندك، خباتو عنده في واحد الكراج. ايوا الغد وانا نقول لها ملي نقول لهم انا غاديين انا وياك ندرعو. ايوا الدريه فلوس المركوب خونت لدارهم، انا ما خونتش، لقيت فيها شي حاجة قليله واحد 4000 ريال حاطه امي في المصروف تاع كاس الزيته، زعما ماشي هما الدريه الاخرى خونات لدارهم دات واحد الحصيصه. ايوا ركبت انا وياها ما نكذبش عليكم، وصلنا للمحطه وهرب هرب هرب هرب، ركبنا في الكار وغاديين فرحانين. قولي لي يا الهويله فين شاده الطريق، فين شكون هذاك بوك اللي كيتسناك خوك؟ ما قالت لك عقل صغر، سمحوا لي قالت لك. وانا ركب مع الدريه وبدينا غاديين، وما نقولش لكم واحد 4 السوايع ولا 5 والكار غادي الروك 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 حتى وصلنا للمدينة، ونلقاو واحد الدراري زواف كاع، يعني اللي معرض لينا اللي كانت تهضر معاه انا ما عمري شفتو. بانوا لك الدراري كون كبر منا بعامين ولا 3 سنين، ومعاهم واحد الدري اخر حتى هوايا في العشرينات كدا و20. ايوا واقفين كيتسناونا، نزلنا وبقاو علينا ملح ملح تقول بينا وبينهم ما عرفتش شنو. ايوا بداو غاديين بينا، غاديين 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 حتى وصلنا لواحد الخيمة، يعني ضربنا واحد المسافة على رجلينا، واحد الدار خارجه على المدينة، وفيها لتحت فيها على المرطوب وداك الشيء ما مبنيش مزيان، والفوق فيه واحد البويت. قال ليها راه الدار ديالنا كنبنيو فيها وباقي ما كملناش الصليح، ايوا ما بغيناش نديو الهيكل لبنادم الغاشي وكذا، ونجي نجلسوا هنايا. ديك الدويره هذاك البويت فيه عا واحد 2 بونجات، وفيه واحد الطبيله داير فيها داكشي ديال الكوزينة وهادي. انا نقول لصاحبتي ويلي ويلي هربنا على دارنا فين جينا هنا؟ قالت لها سكتي راه مازال غادي يدينا للخيمه الاخرى اللي عندهم الدار وعندهم كذا وهادي، ها معايا الله جينا سكتي. قالت لك وسكت، بقيت نشوف ساكته وكنشوف، ما عجبنيش الفيلم. انا كيصحابني غنمشيو نلقاو الدار مو ودخلنا عند اهلو وغنخرجوا نقلبوا على خدمة ورحبوا بينا وكذا، خيالي واسع. المهم قالت لك هذاك الدري ولا عايشوا في الدري قال لي معايا هما 2 دراري. الدري تيقول لها مرتي انت مرتي انت عندك لدارك انت غادي نولد معاك الدراري انت هادي. الدريه حتى هي غتشوفو تقول هو كان طيبها شحال هادي في التليفون، كان في الواتساب ويبقى عليها في الميساجات وهادي طايبه وكتقول انا كاع مرت فلان عقل صغر. انا الدري اللي معاه كيشوف فيا وتيقول لي اي تاتي راه ديال الدار. قالت لك تيسبق لي هذيك الكلمة ديال الدار باش نطرخها، شي ديال الزواج وديال الوليدات وكذا. قالت لي لا انا راه بغيت نخدم وبغيت هادي، ومع كانوا مالين دارنا مزكرين. الوالدين كاينين شي والدين تيكونوا خايبين ما كيفهموناش. ايوا قالت لك بقيت انا مدورة الهضرة مع الدري اللي جابوا لك الاخر، وهي مدورة الهضرة مع داك الصحيب اللي كانت شاده معاه في التليفون. لوك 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 مشاو جابوا لنا كاسكروطات، في دوك الكاسكروطات جايبين هما شي بويرات هكاك هما يشربوا. كيقول كتشرب، قلت ليه لا ما شربتش. قلت لك انا نقول صاحبتي كحناها كحناها، واش باقي الوقت نمشيو نشدو الكار ونرجعوا؟ غنقول لامي كنت هنا، كتقول لها يا بركي الهويله راه هنا كاينه الخدمة، هنا كاينه السياحة، انا مدينة سياحية قداش راه فين ما خدمنا يكون الفلوس، ومني تخدمي وديري الفلوس وديري الدار وداركم عاودوا يقلبوا عليك وهما يبغيوك. يا الهويله قالت لك صاحبتي كتضغط عليا وانا صابره ما نكذبش عليكم بركت، واخا ما عجبنيش الفيلم راه قلت لكم انا راه كنت سايقه بلا روايد بلا بولا بلا حتى حاجة، بلا بنزينة بلا l'essence بلا حتى حاجة، سايقه. وهي حتى صاحبتي راه كانت سايقه بلا روايد. قالت لك وبقينا باركي هذيك الليلة ما نكذبش عليكم. قالت لك هما شربوا شوية ملي جا وقت النعاس وكذا، كل واحد نعس حدا وحده، ابقى يتحكوا عليا بقى سميتو داك الشيء. المهم ما قصحوناش، ما خرجوش علينا نهار الاول، بقينا بنات بقاو يخربقوا هادي. صبح على الصباح، صبحت على الصباح قلت لصاحبتي لا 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 بغيت خيمتنا، لا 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 خلي با يكمشني على هاد الباته، نقول لي بنت عندكم في الدار وتيتاتيا قولي لهم اياه وكذا، واجي نمشيو نشهدوا بعضياتنا ونقولوا وكذا. قالت لها لا لا عطا الله عطاها بركي اللاط، انا غناكل العصا انت غتاكلي العصا، فين غنمشيو؟ بقاو قلت لك تنقولوا للدراري شوفوا لنا خدمة، بغينا نخدموا في قهوة، غنخدموا الكرسونات بداية في قهوة، ونخدموا في شي وطيل ونخدموا في هادي. قالت لك الدراري كيشوفوا فينا وكيضحكوا، تيقول لها ويلي الهويله حتى انا راه بغيت نتزوج بك، والاخر تيقول انا نتزوج بك، انا بلاتي غنقولها لامي وعندنا الضيفان واحد الدار كان وقع لنا مشكل ودي دي دي ودي. قالت لك بقاو يجبدونا في الافلام. الدري قالت لك اللي معايا انا اللي ما كنعرفوش معاه في الليل بقى لك حبي وحبيبه وغناخذك وكذا. قال لك شوفي انا راجل، قالت لك وفين مخرج لي كرونو ما نصيبكش، ما كاين لا خدمة لا والو، انت غتجي وجبك ونديك الدار تعرفي تكوني مرتي، تخيلي راسك راك مجوجه وكذا. يا قالت لك عرفت الفيلم ما هواش وباركه، قالت لك انا ما عرفتش هو الفيلم حامض وانا باركه فيه. المهم داز النهار الثاني الثالث دخلوا علينا، انا دخل عليا بعدا حتى صاحبتي داخل عليها السكين، قالت لك مع تقريبا النهار الاول. المهم وليت كنقول يا ناري انا وليت مرا فين، عارف بيت في السطح وبونجات في الارض وشي مخدات ما تشوفوش فيهم، وواحد الكاسرونه حالته وقويميله حالته. وليت كنقول يا ربي، وليت نقول للدري راك دخلتي علي، قالوا نمشيو نقولوها لداركم ونجلس عندكم في الدار ونكون مرتك. وغادي تقول لا يا بغيت تصيفطني للحبس، انا فين دخلت عليك جيتي تيكاك. اي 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 حشومه خويا. قال لها ما نكذبش عليك تيكاك، انا نهار جيتي نهار الاول على مالي انا شنو درت لك، ياك انت اللي بغيتي وانت كذا. قالت لك صاحبتي ولات كتقول لصاحبها اللي جابتني، كتقول لصاحبها هو صاحبتي راه دخل عليها هذاك وقال لها وانت مالك، انت راه غادي نديك للدار، هي تبقاي على سقافك، هي بيني وبينكم. ما انا ما عرفتش صاحبتي فين داها، جراو عليا انا، الاخر مشى صاحبتي هزا الاخر وزاد، انا بقيت نتلاوط وما نعاودش لكم شنو داز عليا. قالت لك اللي هي عاودت لي مسكينه والله العظيم شي حاجة غنقولها لكم، شي حاجة حيت لقيتها لكم غنبدا نبكي لكم في هذا الفيديو وانا ما باغاش نبكي. هي مسكينه قالت لك هذاك هرب وخلاني، الاخر حتى عليها وجراو عليا الزنقة باش نركب ونمشي، زبلتها مع دارنا انا ندخل عليا زائد ما شحال من يوم وانا نتلاوط، غيشدني خويا ياكلني وبويا يتكرفص عليا وامي ما عرفتش دير لي، ومحال ما يدخلوني بعدا كاع من الباب. ايوا شفت عيت وصلت للمحطه وبديت نبكي، محطة ديال الكيران، وانا نجلس في واحد الكرسي ديال السيما، بديت نبكي نبكي نبكي. جا واحد الشمكار وجايب لي كاع حك ديال الرايبي او جايب لي كاع واحد بيمو وقال لي هاكي، شديتو بديت ناكل ويقول لي مالك واش ميكيره، وانا نقول ليها وقع ليا وها وقع ليا. قال لها قاصحة داركم يتكرفصوا عليك. ويلي كاينه واحد السيدة تمشي تجلسي عندها وشوفي هاد السيدة بشوية بشوية توقف معاك وما تبغي منك لا كرا لا والو، وغادي تخدمك وتوقف معاك السيدة الله يعمرها لها. كيجيو عندها الدريكات كتوقف معاهم في سبيل الله. احلى بغيت. قالت لي باينة انا تا تديني وتكرفص. قال لها لا راه ماشي انا اللي غادي نكون، ها السيدة غتمشي عندها تمشي للدار، انا راه بغيت ندير فيك هذا الخير، بغيتي ما بغيتيش هادشي كليتي رايبي والحلوه الله يعاونك. ايوا قالت لك مشى مول الضيطه وشرا واحد الكارو وجاو تيتكيف ويشوفوا يقول لي تتكمي، كنقول ليه لا تشربي، لا انت باقا جديدة يلاه باديه. ايوا واش دار لك الدري دخل عليك؟ قالت لي دخل عليك ونكرني ودار لك، قالت لك كيضغط على ديك القضية ديال دخل عليك ودار ليا وفعل ليا وترك ليا. ايوا قالت لك شافت عليا، بقيت انا شتعيت وقلت راسي غادي بدات في المحطة ويتكرفسوا عليا الشماكريه. مشيت ركبت ومشيت لدارنا غادي يغزوني العصا طايبه، انا طايبه من بكري، كان بويا يضرب خويا يضرب امي تنهصر، ما نكذبش عليكم. وجلست يعني وليت نفكر ما عرفتش اش غادي ندير، اش من طريق لا نشد هادي ولا هادي. وليت كنقول خاصني انا نعتمد على راسي، داكشي اللي جيت عليه نديرو، نوض ونخدم وندير. هو السيد مني عرف نقطة الضعف ديالي تنقول باغا نخدم وكذا، قال لك السيدة غتجلسي عندها وغتخدمي وتوقف معاك وكذا، والسيدة راه بعقالها ماشي صغيرة ولا. المهم قنعني، تيضرب في ذاك الكارو وقع لي قابل لك كلك، هو يقنعني وجا نبدا شوية يظلم الحال، خيتكم صافي. اما الصحيبه هربت عليا والله ما عرفت اش تكون نتوما ما شتيها من هذه الساعة ما شايفاهاش. المهم قالت لك زدت معاه تا هكا بديت غادا شوية شوية ويقيس ليا يدي، شوية شوية ويقيس ليا دراعي، تندير لي بحال هكا، تيقول لي التيزي ديال الهويله ما كما درتي هكايا السقد اللي قاسك ودخل عليك، انا اللي جيت ندير فيك خير درتي فيا هكا. قالت لك وليت كنقولها يا ربي تبقى باغي المقابل، تبقى غيتكرفص عليا. بقينا غاديين لك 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 توصلنا لواحد الحي شعبي، ما نعاودش لكم. الحي شعبي كيبان لكم من الدخلة، كيبان لك شي واقف في الزنقة وشي الغوات والعيالات يتحتوا وقالت لك نايضه فيه راوجه. ايوا دخلني ودق عليها فلانه، هو يدرم يعني ماشي دق بقى برا، لا درم فلانه وكي دايرة، هاتي جبت لك واحد جديد بحال هكا. قالت لك الكلمة اللي قلت سمعتها بحال هكا، جبت لك الجديد هاتي شوفي، ها شوفي السيدة راه مسكينه جات لهنا. قالت لك السيدة كنلقى عندها مرا والغاشي عندها دركات شي داخل خارج وعندهم لهونش ولابسين على الشورطات وشي يجفف وشي يشقى وشي كذا وديدو الرواج عندها في ديك الدار، تقول لي عندها 70 بنت شي داخل شي خارج. ايوا انا قالت لك قال جديد وتيقول بحال هكا ويهضر معاها، قال لها وتيقول فيها الهضرة اللي كنقول ليها انا اللي قلتها لي في المحطة، كيقولها وكيسمعها كاع اللي كاينين في الدار. وراه جابتها واحد صاحبتها او شدها واحد ودخل عليها وراه مسكينه كانت في المحطة، وعاودت لي داكشي اللي عاودتو عاودو. ما نكذبش عليكم الداخل ديالي يبكي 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 ومحقوره وقلبي خايف، وخايفة خايفة من كل شيء، خايفة من المراة، خايفة من الدري، خايفة من با، خايفة الخوف. ايوا قالت لك بقيت باركه انا كنشوف بعدا ما نباتش في الزنقة وفين ما بغات طفى طفى. ايوا السيدة شافت فيا وكتقول لي مزينك مرا، قولي لي قلت من البلاد بدات تيجي؟ قلت لها من البلاد الفلان فلانيه. وخوتي جابك حتى لهنا؟ ايوا جابتني صاحبتي ودارت وراه هربت عليا، ما عرفتش واش داها لدارهم ولا ما عرفتش فين داها الدري، وخلاتني ودارت ليا وكذا. زيد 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 زيد. ايوا ناضت اول حاجة قالت لي نوضي ضربيها بتدويشه. ايوا دوكش عطاتني واحد الشيشوار، نشفي نشفي بحال هكا شعرك، بركتني وقالت لي راك جويعينه، وكلتني. كانت دايرة واحد المريقه، حطت لي شلايضه، جلست حدايا. الدريات عا كيدخلوا، عاد الدريات اللي كيدخلوا عندها كيقولوا لها الجديد الجديد. قالت لك انا تنقول شنو قال جديد، واش انا جديدة زعما؟ قالت لك تقول لك الجديد، ها تشتي باقا صغيرة. وكينقص داك البرهوش اللي جابني الموسخ الشمكار، كيقول لها يا لقيتها في المحطة جاي من المدينة الفلان فلاني، كاع مسكينه ما عرفت ما دير، هذيك المحطة كتجمع الدريات اللي بحالك. المهم شوية وهي تقول ليه المراة يا نوض نوض بحرا توصل. لقيتها مشات هزت بسطامها ودورات معاه، دورات مع الدري اللي جابني. انا طانطو ديالي قالت لك ضرني راسي، تنقول هادي كيفاش دبرت معاه، انا جايبه غدير فيا خير، خاصني انا نعطي ولا هادي. الدري مشى هو يقول لك مسلامه، انا تلاقينا في شي عالم اخر. قالت لك حضر راسو وزاد. يا وخلاني عم برق في عينيا، ما نكذبش عليكم قتلتني الخلعة، خفت وليت كنقول هذا واخا هكا اصلا تا ما كنعرفوش هو جابني عند المحطة، ولكن كنقول عند من جابني. السيدة دورت معاه، ياك ما كاينه شي حاجة تما ما فاهماش. انا ما نكذبش عليكم باقا صغيرة وما عارفاش، واول مرة خرجت على دريكتي وعلى دارنا، وكنت عا كنقرا في ال collège، اش نقزني لهاد الطلطول. المهم بقيت قالت لك راه جا الليل، السيدة وكا تقول لي كاع اجي نتحدثوا انا وياك، تا دوكش وبدلت وعطاتني بيجامه. الدريات اللي كانوا تيدخلوا ويخرجوا عندها ما جالسينش عندها، ها اللي كتجي كنلقاهم يا اما يجيو يطلعوا واحد الدويره عندها الفوق، يا اما كتدخل عندها وتهضر هكا وكاها تعيط عليها وتهضر. المهم شي داخل شي خارج. هكا تقول لي كاع شو كاع دايرهم الليل، وكا تقول لي كاع واجي نهضر انا وياك. قلت لها قالت لي عندي واحد الولد شو كاع مخلخل في عقله، ما خوتي ما عرفت كان كيكمي الحشيش ولا ما عرفت عطاو شي حاجة في الكيف ولا في الجوانات ولا الله اعلم ليه، راه شو كاع مخلخل ما تديش عليه، الا جا وقال شي كلمة ولا كذا ما تديش، انتي غتولي بنتي تولي ديالي هنا في الدار، وان شاء الله غيولي عندك الخير والخمير. عرفتي عقلي قالت ليها عقلي على هذا النهار اللي جيتي فيه، تورخي تورخي عقلي عليه كتبيه. يا المهم قالت تقول لي قالت تصنطي ليا، بغيتي مصلحتك عودي تصنطي ليا. شي الدريات اللي كيمشيو ويجيو راه كيقولوا لي امي، شي تقول لي خالتي كون ما لقاوش فيا الخير ما يجيوش عندي للدار، راك شتي شي داخل شي خارج. وانا نقول ليها واخا انا بغيت خديمه، بغيت نخدم في قهوة، نخدم نسربي، نخدم في لوطي، نخدم في مصبانه، نخدم في محلابه. قالت انا كنهضر بحال هكا وهي كتبتسم، قالت لي قال لها كاينه واحد الخدمة غتعودي تصوري زبالة تاع الفلوس في النهار، مشيت تسنى لي السيمانة ولا الشهر. قالت لك شوية وهي تدخل واحد البنت، عاد دخلت وهي تقول لها هاي الجديد، وعيطي عيطي لفلان، عيطي عيطي لفلان. قالت لكم يبداو بالتليفونات، حتى شوف غدا ان شاء الله عندك الجديد والدركه يلاه ضاق عليها وباقا جديدة وباقا double V وباقا. قالت لك ومولات الشي تعيط مولات الدار، والدركه اللي جات حتى هي كتعيط في التليفون. شوية سالو بحال هكا، وانا نقول لها هاد كلمة الجديد سمعتها بزاف، كيفاش انا الجديد؟ كتقول لها الدركه اللي جات عندها ضيفه كان يا مولات الشي مولات الدعاره اللي عندها الدار، قال لي الدعاره انا يلا خرجت لكم حيت ما بغيتش نسبق لكم الاحداث. والبنت كتمشي وتجي عندها ديك الدريه حتى هي خدامه، حتى هي كتجيب رجال وتجيب كذا. قالت لك وهي تقول لك مولات الخيمة غيجيو عندك ياك تي مرا ياك تقبك داك خينه وتكرفص عليك ودار لك ومشيتي فايبر عندك لا ريال لا جوج، ما لقيتيش حتى باش تركبي تمشي. شوفي وصاحبتك هربت عليك وهادشي انا غندير فيك الخير، انا راه غندير لك الفلوس ويقعد عندك في البنكه، انا راه غادي شوفي الدريات كي دايرين بالذهوبات، شوفي الدريات اللي داخلين غتصنطي ليا. غدا غيجي واحد السيد غتجلسي انت وياه وتشطحي ليه وتخدمي، كيسالك الشطح تخدمي الموسيقى وتشطحي. قالت لك وانا ندير بالبكا غتخدميني الدعاره، تيش من الدعاره شتي باكي؟ قالت لها قديمة، تيش من مدينة تي؟ قالت لي مدينتكم زوينة و تتبان لي بحال شي عروبيه، العروبيات اللي كيهضروا بهاد الطريقة. صنطي ليا. قالت ليها غادي تخدمي وغيجيو الدري غيجيو الرجال، الراجل اللي غادي يجي يقضي معاك ويعطيك، وانا غنعطيك شوية تمشي تشري به الماكياج وكذا، والشي الاخر غنخبيه لك. عرفتي؟ قالت ليها ما يدور عندك الشهر او تشوفي غتولي تخلصي، ما نقولش لك واحد الثمن كي داير. قالت لك بيني وبينكم ديروا ريوسكم في بلاصتي، فين غنهضر راسي انا؟ هويله انا اللي ظلمت راسي. قالت لك وانا اللي درت هادشي كامل في راسي، انا بويا كان يسلخ لي وليت تمنيت غنمشي للدار ويعطوني ديك الشتفه ونعس نشم ريحه امي وبا وخويا، ما لقيتش كي ندير. المهم قالت لك الغد او جاني وقالت لك واحد الراجل كبير قولوا 50 كذا و50، جايب معاه واحد ال sac، او قرقبوا علينا في القراعي، هي مطيبه. دخل لواحد الصالون خدمت سميتها وقالت تقول لي قال لبسي وقادي، وضربتها لي بواحد التعكيره وقالت لي شطحي. يا انا كنشطح وطايح عليك قديمو خايفة وتنقول صافي كحالت. ما نكذبش عليكم، من تمايا بدات عليا بالبليه، ربات فيا الشراب هو الاول، تعطيني تقول لي شربي عبويره باش تولي تضحكي هكا، هاي خدي الكوير خدي الكادي. ما جا دور عليك الشهر حتى شديت البليات الكارو والشراب وكلشي شديتو. نسيت بعدا ما قلت لكم، قالت لكم على ولدها قالت لك كان يدخل يبغى ياكل سميتو، دايرة ليه داك شي واحد البيت تا عنده في داك الدار فوقانكا، كيطلع لتمايا من ينزل يبغى ياكل وهادي، قالت لك غيشوف فيا ويشوف فيا ويضحك. قالت لك انا ما عرفتش مناش مسكين هو مخلخله. والمهم ما دار الشهر تنقول لكم شديت كاع البليات وليت نجفف ليها في الدار، وليت انا نلبس داك الشورت اللي لقيتو عند الدريات اللي كيلبسوا، او الدريات يدخلوا يقولوا لك الجديد هاي وليتي تدي لنا الكليانات ولا ال clients ديالنا. ايوا قالت لك ما نكذبش عليكم، اتقبلت الوضع اللي انا فيه تقبلته. ما جا الشهر الاول الشهر الثاني كتعطيني غير شي حاجة قليله، انا خرجت مع شي دريه نشري شي بيجاما نشري شي كريسين شي سريويل شي حاجة، والفلوس الخلاط كتقول لي نخبيهم لك، شاداهم هي. ايوا المهم بقينا الشهر الاول الشهر الثاني، ما نكذبش عليكم بشوية بشوية تعودت، كاع ما بغاش تكذب. قالت لك انا نكذب عليكم نقول لكم انا دوزت شهرين 3 شهور انا نبكي، لا بكيت على السيمانة الاولى ما عجبنيش، ولكن شوية وليت كنقول انا اللي درتها لراسي. مشيت للدار غناكل راسها، خويا غيتكرفص عليا وبويا غيتكرفص عليا وامي غادي ما عرفتش يديروا، اللهم انا لقيت راسي بدا فينا النعس. ودوك الفليسات شوية كنصورهم، وداكشي اللي كتجيب دوك الناس كاينين ملي كتردك الشراب، كاين اللي ما كنعقلش ليه على وجهه، كنشرب ونبقى نشطح وندردك وكذا. وعندها انا في الدار الدريات دوك اللي كيجيو عندها كيجيبوا معاهم الرجال، شي يدخل الفوق شي طالع الفوق شي لتحت شي كذا. الدريه هي المراة هي تكون شي حاجة تعيط للدريه تجي راه واحد السيد جاي قضى عاره كبيرة، ما نكذبش عليكم. ايوا شوية بشوية وليت دخلت في المشكل ديال ولدها مسطي، واخا كتعطيه الفلوس وتشري ليه الجوانات وتشري ليه الشراب وعساقل ودير هكايا، واش ما عرفناش واش مسطي الحشيش. وبيني وبينكم عامي ضربت الشهور ولينا نسمع من عند الدريات كيقولوا راه هي اللي مسطياه، كان هو كيظن يضربها ويحيح عليها، دارت ليه شي حاجة شكودرات الدري ولا حال فمو وعا بلا بلا ويهضر على وحدو، ياكل وينعس وصافي، ولا خرج كيبقى يدور ويهضر على وحدو، يعني مسكين طار ليه الفريخ. وكل واحد هزو تقليد، قولوا لي كذبين كذب، انا قالت لك هما اللي قالوا لك الدري، شي تيقولوا مولي سطات وشي كيقول لك الحشيش اللي سطاه، كل واحد اش كيقول. المهم بقيت شاده ما نكذبش عليكم، الجو اللي انا جالسة فيه هو عارفه حرام وعيب وغير قانوني، ولكن راه انا كنت خايفة من بويا وخويا، ما عرفتش. هي بيني وبينكم هي كون عندي قالت لك العقل ديال دابا، اللهم كون نهار الاول ونهار الثاني ونمشي ونقول بويا هاك بويا تيكا ولا هاك العصا، خويا شتف كيما بغيتي، ونبقى في دارنا بالعز وكرامتي. ولكن لا، هما مع كانوا مضيقين عليا بزاف، الخوف خوف منهم داني البلاصة، بغا داك الخوف غادي تيكبر حتى وليت ما نقولش لكم خوف كبير، وليت نخاف من الصطافيط، نخاف من البوليس، نخاف لا نتشد، نخاف واحد يخسر كاع وجهي، نخاف الله يستر وصافي. الخوف غادي تيكبر عندي. ايوا قالت لكم ما نكذبش عليكم، بقيت هذيك الهضرة اللي كنسمع من عند الناس ودوك ال clients اللي كتجيب ليا، شي جايباه ليا في marché، شي جايباه تيبيعوا الشري، شي جايباه ليا ميسخين، شي كيجيبوا هذوك البزنازه، شي ما نقولش لكم اللي كانوا كيجيو عندها ديك الضحك ديك الخيمة. شوية قالت لي كاينه الحملة خاصنا نضربوا الطم، غادي نعود نسد ما تخرجيش، عاد تقضيه راه الدري ولا هادي نعودوا نخرجوا بالزربه ونجيو، راه ملي كتكون الحملة كيدخلوا عندنا تديور البوليس وكيديونا، ولا جاو البوليس ولقاو قولوا لهم خالتي ويلا جيت لعندها البارح، قالت لك حفظتني، هي حفظتني يقول لي خلعتني، بقيت جالسة خايفة وقلبي كيخبط وكنقول غيجيو نسمعوا الدقان وكذا، وسمعنا شحال من وحده ديال الدعاره تشدت، كانوا قرابين ليها تيقولوا فلانه راه جاو دخلوا عليها وداوها وفلانه، وما بقاتش كتدخل. اللي قال لي كيعيط ليا تقول لي كاينه الحملة، ميك عليك واحد يومين وانا معاك، كاينه الحملة ولا دير معاهم ال rendez-vous مع 4 الصباح 5، عمركم شي واحد جاي باغي يفسد وجاي مع 4 الصباح، الله يستر صافي. قالت لك شفت تاعيت ما شفتش عندك الشيء اللي دوزتو عند خيتي، وكنقول يا ربي يكون عادك الكار اللي ركبت فيه وكان جاي وكنت تقلب بيا، كون مات كون ضربني الكار كون مات. قالت لك مسكينه لا ما تمنيت راسي وما نتمناش هاد التليه اللي تليت فيها، حتى وليت معلمه البلية الشراب ومعلمه الكار ومعلمه. المهم قالت لك الفيلم غادي وكيكبر، قالت لكم زعما ماشي زعما حد هذا الفيلم هو غادي وزعما غادي وكينقاص لا انا غادي وداكشي تيكبر، الخوف غادي ويتربج عندي. شوية بشوية السيدة وهي تقول لي نوضي نوضي، قالت لي جالسة في ديك الجامعة ديال الحملة، كتقول لي دخلي عند والدي وضحكي معاه وكذا، فهمتي شنو فيها؟ ترى هو مالو عادي مسكين، راه ما خلقك ما كيضربش، ما يضربك ما والو، وداكشي اللي غديري سميتو اللهم مسكين وكينشط ويضحك معاك وكذا. قالت كنت نقول لها لا ويلي خلي الدري راه مسكين ناقص لي شوية، كتقول ويلي انا ناقص لي، لا راه هو شوية مكالمي شوية تيبغي راسو يبغي يبقى جالس وكذا، لا راه ماشي زعما يضرب ولا يعض ولا تيسيري الهويله. ايوا قالت لك وتنوض وتقول لك ماكي وكادي، وتقول لولدي تقول لي ها كاع تبات حداك، ايوا تنوض تخشيني حدا ولدها، ولدها ما يعرف لداك التخربيق عينوض وبدا يتربج فيا ويضربني ويعضني ويدير، هو مسكين مريض لا سترو. قالت لك انا قالت لك شفت داك الوليد مسكين كي مكرفسه مو ما شي تيقولوا سحرت ليه، شي تيقول لك هكاك مريض، شي تيقول لك ولدها، شي تيقول لك رباتو. قالت لك انا لحد الساعة ما عرفاش داك الدري مسكين مالو. ايوا المهم قالت لك المرة الاولى الثانية تا ولا الدري ولا باغيني ولا بغا يدير، كتقول لها جيبيها ليا، قالت لك مو كتقول لها وهي مزينك يعني نوض قاعد السيدة راه خدامه كتدخل في الفلوس، عطيناها لك مرة وليتي شاده. قالت لك ضحك امو ايه على وليدي كمسطي. ايوا قالت لك شوية تحيدت ديك الحملة وبدات كاني تتدخل الولد، ولدها ولا يشد كرسي ويبرك لينا في الدار، ولا تقول لي مو خرج الدار، كيخرج يقول لها لا بغيت انا. قالت لك ويجرها لي ويجرني قالت لك دخلني البيت ويقضي في الدري، عاود تقول لي ساليتي يلاه هو خرج بغيت لك مصيبة خليتيناش نخدمو. قالت لك وخدامه في كانا والدريات مني تجي تشدها في القجمه هي والدريات، تقول لهم ويلي ما شفتش وقع يا ولدي، يا راه ماشي تعط لك في الدريه وكذا. والبنات يضحكوا يا ما عمرناش نهز فينا العين، عمرنا باش نشوف يا اختي تاتي بمواليك، شوفي هذاك اللي الجواد اللي فيه بغاوتي. قالت لك وانا راه الداخل ديالي باكية دم باكية دم. قالت لك كنصيب نهز راسي في داك السطح ونقز بوم ونموت. قالت لك شوية كنقول استغفر الله العظيم، وكنبقى نفكر تنقول انا اللي غلطت، ربما هذا الغلط اللي انا فيه غادي بشوية بشوية غادي يتفك. قالت لك انا ما عارفاش فين نعطي راسي فين نزيد. المهم وليت خدامه مع ولدها وخدامه مع ال client. واحد ال client مسكين قالت لك عنده شي كدا 40 عام، فين ما يجي عندي تيقول لي واخا تتكوني معكره وراشقه لك وشاطحه عينيك تيبانو باغيين تبكي. قالت لها شادك لداخل؟ قالت لك انا حيت باين عندي الحزن. قالت لك ملي كنتعزل انا وياه في البيت، قالت لك وتنبدا نعاود ليه ها وقع ليا وها وقع ليا، وتيقول لي يا الهبيله كون مشيتي لداركم خوك بغى يقتلك راه ما غيقتلكش، باك بغى يقتلك راه ما غيقتلكش. قالت لي خفت راه كل نهار ملي كيتزاد نهار الاخر كنعرف راسي طولت ما مقديش ما عنديش نعطيهم الراس ما يا غير سيري الهبيله. قال لها هنايا، قال لها فين غتمشي؟ راه غتمشي دي في الحبس، هنا راه كاين كل حمله راه كيجيو يديوهم، واخا تكون قال لها ما يكونوش معاكم الرجال راه البوليس ملي كتكون الحملة راه كيجروهم، حيت الناس كيبداو يقولوا راه هذه دار دعار الا ضرب لكم déclaration وهذه. قالت كون راني القانون. قالت ليه لا ما قدرتش. قالت لك السيد مشى مسكين تيدير يومين 3 ايام تيجي ما تيبغي لا ما يجيبش معاه دريه وما يبغيش دريه، كيبغيني انا داك ال client بياع وشراي عنده واحد المحل. ايوا قالت لك ثاني تيجي تيشوفني وتيقول لي هي قال من شافك يقول لك هذه شاطحة وضاحكه وناشطه وتيقال الداخل ديالك ما عندك عا سيدي ربي. قالت لك فين ما نضحك معاه نهضر انا وياه واحد النهار ويلوح لك واحد جوج كلمات. قال ليها واش عاجبك الفليسات ديال السيدة وعاجبك هاد المهنة ولا لا بغيتي تستري اجي عندي. قالت لي بغيت تزوج بيا؟ قال لها لا الزواج لا، غير المهم تجلسي عندي واكله شاربه وندور معاك. قال لها وهي كتعطيك الفلوس؟ قالت لي لا راه شاداهم ليا. قال لها راه ما عمرهم تعطيهم لك، راه كيديروه كل الدريات، كتجيب البنات وتقول لها راه غنشد لك الفلوس. علاش؟ باش الدريه ما تزعزعش، ماشي شي نهار تحتي على حوايجها وتزيد. ملي تقول لها عطيني فلوسي كتقول لها ياش من فلوس، انا وكلتك وشرفتك ودرت لك. قال لها القضية كيديروها كاع العيالات ديال الدعاره. قالت لي واش بصح؟ قال لها جربي، انت جربي غدا وشوفي. قالت لك السيد دوز ليلته ومشى الغد هو يقول انا نقولها لها، قلت لها اختي فلانه، قالت لي نعم، انت بغيتي دوك الفلوس بغيت نشري بهم شي حاجة ونشري بهم، انت ما كاش بغيتي تشري، اش بغيتي تشري؟ واكله وشاربه وناعسه، شريت لك عونام، شريتي بيجامه وشريتي داك السنيسله وشريتي كذا. لا انا بغيت نشري ذهب، ندير عامة plaqué or، بغيت نشري الذهب ونشري هادي. سيري سيري شري تهبيله، شكون اللي معمر لك راسك بهاد الهضرة؟ شكون اللي قال لك؟ قلت لها حتى واحد، انا مع انت قلتي لي كنخبي الفلوس بغيت فلوسي. سيري سيري شري فلوس. شتي واتي الدريات كاع داك اللي تيكونوا كابرين في الجوع وتيكونوا كابرين في القهره كيديروك. قالت لك نصرتني، ضرب دوره ومني تشبع وصافي وتقاد تقول لك فلوسي، سيري كملي خدمتك. قالت لك ودخلت الكوزينة وجالسه نشقى وهي تضرب ليا طن. هضرت السيد قال لي راه والله لا خديت من عندك ريال. المهم ميكت وساكته وبقيت نشوف فيها، ضرب دوره وتجي لعندي تقول لي ما تكونيش لكا من دوك الدريات اللي في الاخر تيطلعوا لك في راسك كنجري عليهم، وتباتي في الزناقه وتطلعي وتمشي للحباسات ويشدوك الشماكريه ويضربوا لك وجهك. قالت لك خلعتني من الزنقة، نقول غنخرج من الباب غيتيريو فيا. المهم قالت لك ضربت الطم ثاني، دازت واحد اليومين 3 ايام، جا داك السيد مسكين اللي كيحن فيه، قال لي كنهضر انا وياه، كان بعد خطره تيدور معايا حتى خارج على ديك التدويره اللي كيعطيها، حيت كيعطيونا المبلغ ديالي انا كيعطي لها هي كتشدو، وكتقول لي هاكي منه شوية انا نخبي شوية، ولكن كيعطيني واحد المبلغ اخر تيقول لي هادي لك، خرجي وكولي وشربي وشري لك اللي بغيتي. قالت لك وانا نقول ليه ملي جا واحد اليومين وانا نقولها ليه، قلت لي شي ديك الهضرة اللي قلتي لي لحقنا عليها كلها اللي قلتي لك، راه الفلوس ودارت فيا وقالت لي الجيعانه وقالت لي راه الكنز جيعان وداير. قال لها قلت لك شوفي دابا، قال لها عندي حل واحد، رانا عندي سكنه، قال لها لا بغيتي تجي تعيشي معايا وبشويه بشوية نقلب لك على خدمة تا تولي متحملة مسؤولية راسك وتعرفي وكذا، وسري كري راسك وكودي، اما الزواج ما نقدش نتزوج بك، المهم راك عاجباني انت معمره معايا وكذا. قالت لك انا نقول ليه واخا. دازت واحد يومين وليت بغيت نبدا نجمع حوايجي، السيدة بحال عاقت بيا مع جبت ليها الفلوس وجبت ليها هادي، وكتقول تقول لي شوفي انت راك اكثر من بنتي، شتي هذاك ولدي انت اكثر من بنتي، انت شنو بغيتي؟ بغيتي سنيسله؟ اجي نشري لك سنيسله وخدمي معايا. قالت لها العقل وخدمي لك طانطو. علاش؟ قالت لي كتبقاي تصنتي لعباد الله، شكون في ال client اللي جا عندك وعمر لك راسك؟ ها تنشوفك دابا كدوري وعويناتك كيدوروا، انا غنشري لك سنيسله وشوفي اش غادي ندير معاك، غندير معاك واحد الخير عمرك ما تنساه، وغتبقاي عزيزه عليا وتعقلبي وتعيشي معايا الحياة كاملة. قلت لا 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 انا بغيت نخرج وغادي نخدم، لا لا انا غادي نجوجك بولدي. يا وبيني وبينكم اش دارت لك طالطور اخر، جوجتني بالهويل تاع ولدها. انا كنت جايبه معايا على كارط وما عنديش العقل الزكات، وطلعت ليا كلشي، بقات قاد لي الوراق ما عرفتش منين جاب داكشي، وشديني من هنا لهنا وقادت ليا وجوجتني بالدري ولدها. ما نكذبش عليكم انا ما كنتش بغيت، ولكن ملي قلت زعما راه بغات تزوجني كره انا غادي نجلس معاها في الدار، يعني مكمرت ولدها، يعني ما نبقاش ندير داكشي اللي كانت كتقول ليا وغادي تهلا فيا. يا ما نكذبش عليكم فيلم خور طمعتني. عرفتي الفيلم علاش كبر؟ حيت طمعتني بديك السنيسله اللي شرات لي ديال الذهب. مشيت انا وياها حتى عند الذهيبي وشراتها ليا قول شي 36000 ريال، هي قالتها لي بحال هكا، انا قلتها لكم 36000 ريال. قالت لك وعجبتني السنيسله. الوقيته اللي بغات تزوجني بالدري وقادينا الجواج وكذا، زادتني واحد الخويص، وانا نقول زكا السيدة بغاتني نبقى لها في الدار، ولدها شوية ناقص لي العقيل، واللهم نتزوج ونبقى بعدا نسالي الفيلم تاع امي وسميتو ويعرفوني مجوجه ولا يعرفوني انا كنت. المهم قالت لك شوية ومعها اكثرية داك السيد اللي كان بغى يدير فيا الخير مع قال لي لا ما نتزوجش بك، قال لي تجي تجلسي معايا في الدويره عندي وتاكلي وتشربي وتقلبي على خدمة. شي كون قال لي كنتزوج بك كنت غنهرب معاه، ولكن ما قالش لك. انا غير سديت هذاك الفيلم ديال وحده راه تقبط في الزرقه. المهم حيدت داك الفيلم ديال بان مرا تزوجات. والمهم ما نكذبش عليكم خدمت الطانطو كل ليلة نفكر، كل ليلة نفكر. اهم حاجة اللي كتديني الطريق تاع الوالدين هي ديال بان انا كنت مجوجه. حتى لا قالوا لي علاش هربتي نقول لهم هربت وتزوجت. المهم راه راجلي هربت معاه، راه هو لا ناقص لي العقل، قال شي يقول الحشيش كل واحد اش كيقول. المهم جوجتني السيد ولا جالس ومع داروا جابت الدريكات ديال الدعاره او داروا فرح عاد هما مقصرين قصروا فيا. قالت لك جابوا الطعار جاو هذيك هي وديدي وبخدم البيره وجابوا ال clients مقصرين وصافي. الدري مسكين ما عارفش وداروا كي الحنة ودخلوني وهذا وهذا قالت لك والو داكشي كامل كله عقصار. ايوا المهم ايوا الغد كلشي كيقولوا راه فلانه جوجت ولدها، وانا نشقى وانا هادي شوية ثاني ال client يبدا يجي تقول لي طلعت خدمي رانا تزوجت بولدك، ها ويلي تيهبيله تيتيقتي تي راه الدري عندنا هويل، راه هنا وانا عنزكيو بانك انت راه المراة ديالي زعما بانك انت راه غتكبري معانا هنا وتعيشي معايا انا راه بغيتك باش ترتاحي، حيت شتك انت وليتي تقولي لي فلوسي ونخرج ونديرو هادي ونخدم، هادشي دابا ما خداماش، مجوجه ومعاك عدوزتك وزائد خدامه. ايوا قالت لك وانا عرف الفيلم، هي خطات فيلم وانا مشيت فيلم اخر. قالت لك صافي ما نكذبش عليكم وليت باغا نهرب باغا نطج. هكا داك الدري ولدها ما يقول لك لا ايه لا لا، باغي عيد ياكل يقول لها بغيت غير بطاطا، عزيز عليه المرقه ديال البطاطا والزيتون، وهي تعطيه كتعلفو وتوكلو تنشري ليه الكارو ويكمل الحشيش وكذا. صافي داكشي عاد هص ما يهضر ما يقول لك ما يقول لا لا ما الا سطي يطلع عليه الدم ويغوت، مو كتقول لك صافي كي جاتو يبقى يخبط في الماعن كتكون مشي ثاني وينعس. والمهم قالت لك بديت نفكر تنقول هاد الزبله كذاك، رجعتني نخدم ديك الخديمات. وقال ويجي داك الكلي قال لي اللي عاودت لكم عليه السيد اللي قال لي اجي نخدمك وتجلسي عندي في الدار تتقلبي على خدمة، جاونا نعاودها لي. قال لي شنو؟ قال لها شحال من خطره كنعيط في التليفون وكتقول لي راه ما كايناش، هي كتقول لي راه ما كايناش. قالت لي لا انا كاينه، عاد راه جوجتني. قال لها ويلي بيمن؟ قالت لي بولد. قال لها ويلي ولدها مسطي. قالت لي جوجتني بيه. ايوا دابا راه قالت لي، قال لها تخدمي. قال لها ويلي على الهبيله، يا هادشي راه خايب، راه مجوجه وكذا. قالت لي زعما بان لها على الحرام في الزواج، هو على هادشي كامل اللي كنديرو فيه حلال، راه الحرام باش تدخلوا الحرام الشراب والحرام الكارو والحرام الفساد والحرام الدعاره والحرام معاه، بان رانا مرا مجوجه كندير كلشي. قالت لي راه حرام. المهم قالت لي واش باقي عند كلمتك؟ قال لها دابا راك مجوجه كنديروا ليها. قالت لي انا مزوجه. هي السيدة راه ما بغاتنيش نتزوج بولدها، راه باغا تكرفص عليا، بغيت غنقلب ليا على خدمة، عا نهار تلقى لي الخدمة نجي نعيش معاك، نخدم بنهار ونجي نبات ما بشوية بشوية، عاوني تنقلب على سكنه. قالت لي بغيت غير باش نستقل براسي، وهذا الشيء اللي عايشه فيه راه ضرني ما حاملاش، راه بغيت نتاقلم معاه زعما نولفو كذا، راه ما قديتش. هو يقول لي السيد كو انا بها، انا غنشوف لك خدمة. قالت لك هو يقول لي غنشوف لك خدمة عند الناس اللي عندهم الفيلات، ضربي عندهم الجفاف وزائد تجلسي عندهم في الدار، ومنها ترد تشدي الفليسات وانت عايشه عاد تبعدي على الحرام، ما تجلسي عندي ما تجلسي عندها. دابا كان بها. قالت لي الله يكثر خيرك، قالت لك فرحني. قالت لك وليت كنقول يا ربي اليوم غدا، قالت لي اليوم غدا يجيك، هو راه كيجي ما كيعيطش لي، انا كنعيط لها هي في التليفون، تنقول غادي يجي وغايقول لي نهاراش بالضبط. ما نكذبش عليكم، بقيت يومين 3 ايام 4 ايام جا، قال لي باقي ما شفت والو. ثاني دوز معايا ديك الليلة دور معايا، قال لي شوفي باش ترتاحي في دماغك اجي عندي ونقلب، اجي جلسي معايا راه نقلب لك، كان اللي قلت لك غنشوف لك دار وهادي. قالت لك شتعيت وانا نثيق فيه. قلت المهم نهرب بعدا من هاد الكنس، هي كتبروفيتي فيا فايبر، واش بيني وبينكم كتلوح لي افرقال 2000 وكا، ولا خرجت نهار معاها شي سبت ولا خارجين هكايا وتشري لي بيجامه وتشري لي تقول لي فلوس رانا مخبيهم، هي كلشي كتاخذهم هي. ايوا المهم قالت لك واحد النهار وانا نهز ثاني صوايكي وانا نهرب ليها على الصباح ما شافتنيش، هو لقيتو كيتسناني داني، مشيت لعندو للدار. السيد قال لي شوفي ها هي دويرتي على قد الحال، نقية وزوينه وبيع وشراي محالو. قال لي هاتي بايته معايا وانا كنقلب لك، تي جالسة معايا في الدار وانا كنقلب، خاصك شي حاجة نشريها لك، نهار لقالك سيري اختي الله يسهل عليك. اما خوتي الزواج ولا شي حاجة انت دابا راه قال لها بعدا اصلا مجوجه، هو ما اصلا قالت لك ما جابتش معايا الموضوع ديال الزواج. المهم انا قلت هذاك المساطي هي راه دارت ليا بحال هكاك باش تبروفيتي فيا، صافي نسيت. مشيت لعندو شقيت ليه دويرتو، خرجني كساهني صبطني، نقول لكم تيعمر الثلاجة نتقدى ناكل ونشرب. المهم راه واحد ماشي 70,000 واحد، وداكشي اللي كانت هي مرة تشري ليا هو كيشري ليا بال double. ما نقولش لكم ضربت عندو شي قولوا شي كدا 20 يوم، يعني قالت لي باقي ما كملتش الشهر. ايوا قالت لك واحد النهار انا قالت لك هنا فاش عرفت راسي راه انا صقعه. قالت لك توقفوا علينا البوليس، جاو البوليس عندو للدار، توقفوا شكون هادي؟ قال لهم السيدة كنعرفها كنقلب لها على خدمة كذا كذا. قال لي السيدة راه مزوجه. مشيت خويتكم الخيانة الزوجية. كيفاش عرفتني مشيت لعنده؟ حيت السيد عندك اللي كان واعر عنده الفلوس. ضربت سيكا السيمانة 3 ايام 4 ايام سيمانه 15 يوم، السيد ما بقاش يجي عندها، ما بقاش يعيط ليها، فعرفتني انا مشيت لعنده. بقات كتسقول وصيفطات الدريات والدراري تعرفات السيد البياع والشري وفين كيسكن. ايوا عسات عليه وصيفطت ليه البوليس وقالت لهم مرت ولدي او كتخون ولدي، صيفطتني بالخيانة الزوجية. بيني وبينكم واخا نبقى نعاود لكم من هنا للصباح، وبقيت نقول لكم اشنو قلت لسعادة الوكيل، والله ما تيق هذا الفيلم كله ما تيقوش. سعادة الوكيل شتي انا خاصني العصا، ولكن خاصني العصا ملي هربت من دارنا، خاصني العصا حيت تبعت صاحبتي وهربت وخلاتني، انا خاصني. قالت لك شوية وتجيني التساطيع. ومني جابني واحد الدرق من المحطة، جابني عندها وبدات كتسربيني. شتي انا والله سعادة الوكيل كنت خدامه عندها بالكليكان، وما هذاك ولد راه شوية مسطي. وليتي تقولي راجلك على مسطي، علاش تزوجتي بيه مسطي؟ علاش تخونيه مسطي علاش؟ ايوا قالت لك ما نكذبش عليكم، هي ثابتة واخا بقيت نحلف ونغوت ودي ثابتة هذيك الخيانة الزوجية. ايوا خيتكم مشيت للحبس، مشيت انا وداك المسكين اللي كان بغى يوقف معايا باش يخدمني، وكنت فرحانة على ديك الكلمة اللي قال لي كاع غنخدمك عند شي عائلة في شي فيلا وغادي تخدمي عندهم تشقي عندهم وفي نفس الوقت تباتي عندهم، والماندا ديالك ديال الشهر تشديها وتخبيها. يا ويلي شحال عجبتني. كنقول غنضرب واحد 6 شهور ولا 8 شهور ونمشي لدارنا وجايبه الفلوس ونقول لهم انا خدامه عند الناس، وها هما الناس غيبرؤوني بان خدامه عندهم، وغادي تمسح ليا كاع داك الوسخ كله اللي درتو. هذه هي الخطة قالت لك اللي عندي. الخطة زعما قلت غادي منين نشوف والديا كلهم غيفرحوا بيا. علاش هربتي؟ نقول لهم لا كنت خايفة منكم ومشيت خدمت عند الناس، يعني ما بقاش. ايوا قالت لك صدقت غاده بالحبيبيس، مشيت بالخيانة الزوجية، والعدوزه كتشوف فيا وجاتني قالت لك انا مشدودة وكتقول لي بحال قالت لي وكتقول لي زعما هاتي فين خليتيها. فليسات اللي فسدت بيهم عندها تركان ما شديتو. الولد الحميق مسكين ما عارف لا يهضر لا والو، جابتو تا هو يا واقف تا هو في المحكمة. انا ما عارفاش، قالت لك انا عارفه راسي راه غادا بالخيانة وصافي. والديا عرفوا بان كنت كنفسد وتقبت وزدت كملتها وجملتها، انا تشديت على الدعاره. الراجل المسكين اللي جاي يدير فيا خير حتى هو تشد معايا. هي بيني وبينكم، هي انا قالت لك ماشي غنقول لكم نستاهل، هي انا حميقه، انا هويله دارت بيا. واش نقول لكم، انا ما عارفاش، كنت باقا صغيرة. هي الدريات الصغار بزاف كتوقع لهم هادشي. ونقول لكم دابا القصة راه سالات، والسيدة ضربت الحبس وخرجت، ومسكينه حاليا راه باقا طلاوت وما مشات شافت والديها لحد الساعة، ما مشات لا عند امها لا عند بوها لا عند خوها، ما شافوهاش، وباقا طلاوت في مدن اخرين. عطاتني هاد القصة قالت لي كتعجبيني كيفاش كتعاودي القصة. انا قالت لي مزاوقه فيك الا ما حكي القصة، بقات تزاوق فيا. قالت لي القصة انت نشوفك كنتي كتعاودي وكتعرفي تعاودي. قالت لي قولي للدريات، هذا الدريات اللي في التقاده ديالي، انا مزاوقه فيكم، وباك الا كان يضربك كيعطيك في هذا الحنك عطية الحنك الاخر، وجلسي عند بوك وعند امك، ما عندهمش وما واكلينش وما صبري وبركي، عرفتي اش تابعك. هذاك الشيء قالت لي القصة ديالي كلها قوليها بشوية باش يعرفوا واش غيتبعوا. راه لا خرجتي من داركم ومشيتي بلا عز بلا والو، وقال لك صحيب يلاه معاه، راه غيضحك عليك ويلوحك ويلوحك العقالات ديال الدعاره ويوليو يقولوا لك الجديد. قالت لك انا كانوا كيقولوا لك شحال وانا مسميني الجديد، ها الجديد جا وها الجديد مشى. قالت لك وبروفيتاو فيا وداوت لي كاع الفلوس وجوجتني بالحميق تاع ولدها. شوفوا قالت لك اش غيدوز. والله العظيم وانا ما كرهتش نبقى نعاود نكررها، ما كرهتش ندق عليكم دار بدار. هذوك الدرقات اللي تحمى فيكم البيضة، عاود قولي بغيت نخرج وبغيت ندير هنا مزاو، قال ما تصنتوا ليا وخدموا الطانطو. هاو الامهات ها اللي دازت هاد القصة دوزيها لبنتك، دوزوا للدرقات وقولي لهم شوفوا اش وقع للعيال البنات مساكن. الدريه قالت لك الحبس ودوزته. هي قالت لك انا جيت نفكر، هي بدات تفكر معايا واش انا غالطه ولا ما غالطه، واش انا ظالمه واش انا ما ظالمه. هي قالت لك سنة الحياة، انا ملي كنت صغيرة كانت شعله فيا العافية، ما رضاش بويا يضربني وما رضاش خويا يضربني وما رضاش امي تعايرني، وباغا غنطج عاطجيت. هو تدات عندي الليلة 2 3 صافي وليت عارفه راسي ما نعقبش، عارفه راسي يشدوني ياكلوني، وبقيت باركه نطلاوط من خيمة لخيمه من واحد لواحد. كلشي نقول لكم هادشي اللي عاودت ليا راه حشمت، حيت كاينين شي حوايج عاودت ليا خايبين والله العظيم، وحشمت وما قدرتش نقول لكم داكشي بالتفاصيل. ما هي قالت لي قولي باش الدريات يبركوا في ديورهم. هادو هما القصص اللي كنبغيهم انا، هادو هما القصص اللي كنبغي نلحقهم للناس. شوفوا البنات مساكن اش كيوقع ليهم. قالت لك انا كدا و20 بحال تقولوا عندي كدا و50، كبرت في السن. وحاجه اخرى قالت لي، قالت لك تخيلي كانت كتقول لي هذيك ديال الطهارة ملي كانت سربتني الويطه او كطلعني لواحد البيت في السطح وتتقول لي ال client ها اللي جا عندك واللي قاصك شدي لي داك الشيء ديالو وتنوض دير فيه التعويض براك، تقول لك باش ال client يبقى يمشي ويجي. انا حيت علاش عزيت على داك ال client اللي كان داني وبغى يخدمني، اللي قال لي كنخدمك في دارو وتخدمي عند الناس وتجلسي عندهم، حيت قلت ليه الصراحة، قلت لي راه قالت لي ملي تشدي داك الكلينيكس ولا ديك الملكية وجيبيها لينا راه كتسحر كاع ال client الفوق باش تبقاو تمشيو وتجيو عندها. قال لها وشوفي بنت لا حرام. قالت لي المهم اخويا انا راه قلتها لك حيت انت كتعجبني وظريف وتنقافك وكندور معايا. هي قالت لها راك لا ولا والو. كنت كنبقى نعاود لكم هاد القصة اش قالت، والله العظيم كون انا وياكم نبقاو نبكيو على ما داز على هاد البنية. المهم دعوا معاها، عرضت لكم وجه الله ما تعايروهاش، هاد البنية باقا صغيرة وانتم تتعرفوا سن المراهقة ديال دوك الدريات كيجهلوا وما تعرفوش كيديروا، كيبقاو يضهصوا ما كتسرى معاهم حتى اللي عطا الله عطاه، تيوليو شايفين الدعاره والحبس وبحال هادي. مسكينه قالت لك الحبس وشفتو. حاجة وحده اللي حمدت عليها الله، قالت لك ملي ما ولدتش، وما تخيلي قالت لك كنت زادت عليك الحمل والولاد ونبقى نتلاوط في الزناقي. قالت لك ما كاينين دركات كيولدوا مساكن من الزنقة ويبقاو يتلاوطوا. المهم قالت لك رانا ضربت الحبس، باش هي خاص الدعاره اللي تضرب الحبس، انا اللي ضربته. انا قالت لك ما تحسبت بان خاينه خيانة الزوجية. قالت لك خرجت من الحبس، باقا الان مسكينه راه جالسة كتلاوط. قالت لك كل مرة انا كاريه هنا، انا هادي الخدمة باقي. قالت لك الله ربي ما مسهلش ليا باش نخدم في الحلال. واش انا قالت لك كتاب عليا الحرام ولا الله اعلم. المهم القصة انا وصلتها لكم وضرني خاطري فيها والله العظيم. علاش كنبغي نوصلها لكم بطريقة ايجابية وما عنديش مع القصص اللي كيبكي، وراه كنحاول ما امكن باش ما يضرنيش خاطري وباش ما نبكيش وما نبغيش نوصلها لكم سلبية والله العظيم. المهم دوزوا بخير ودعوا مع هاد السيدة، لان مسكينه راه الغالب والله هادشي كيوقعوا فيه الدريات بزاف اللي ما كيتصنتوش وما كيخدموش طانطو. يلا دوزوا بخير.